السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من قناة اكسترا فوت. في هذه الحلقة نهضروا على الهزيمة ديال المنتخب الوطني المغربي، وماشي إقصاء ولا إخفاق، هو إخفاق غير صغير، هو يعني باقي عندنا الأمل فاش نحصدوا المركز الثالث والبرونزية في هذه الألعاب الأولمبية بباريس. نتحدثوا درجة بدرجة على اخفاق، بشوية بشويه، نهضروا من شنو وقع حتى شنو طرا بين الكتلة ديال المنتخب الوطني المغربي مني كانت في المجموعات، ومني جابوا لها طبيب نفسي على قبل الماتش ديال اوكرانيا باش يزيدوا لقدام ويحيدوا ديك الافكار السلبيه. علاش؟ حيت كنقولها ونعاود نقولها ونعاود نقولها ونعاود نقولها في اي لحظه، في اي صدارة، مع المنتخب الوطني المغربي، اللعابه ملي تيكونوا في شي compétition يعني خاصو يتحيد لهم التليفون وتحيدوا لهم كاع وسائل التواصل الاجتماعي، كيبقاو شادين التليفون وكيبقاو يخرجوا على الماتشات، كيبقاو يشوفوا شنو الميساجات، شنو كيتقال عليهم، هذاك الشيء اللي كيطرا في ستوريات وداك الشيء التخربيق يعني ما خاصهاش يبقى يدار. يعني ال compétition يعني كتخرج تريني، كترجع كتشوف الخطة ديال المدرب، كتكونفوكا عليها، يعني كتماشى مع الخطة ديال المدرب في داك، حيت ما بين ماتش وماتش كتبقى لك 3 ايام ولا يومين. المهم ما نخرجش على الموضوع. demi-finale، وصلنا حنا demi-finale مع من؟ مع اسبانيا. حنا كنقولوا ما كرهناش يكون معنا، يكون حكيمي ولا اخوماش ولا حتى الزلزولي، يكونوا عندنا منهم 4 ولا 5 منهم، يكونوا 4 ولا 5 منهم مع المجموعة ديالنا، يكونوا بحالهم في نفس ال niveau. الاسبانيون عندهم كاملين هما نفس ال niveau ديال هادو 4 ولا 5، يعني حنا باقي ما وصلناش ال niveau ديالهم. واللعب اللي كنا كنديرو مع الفرق الاخرين، لا مع اوكرانيا لا مع العراق لا مع امريكا لا مع حتى الارجنتين، كيديروا الاسبانيون عادي، يعني كيديروا عادي، مولفين عليه. وخا كيخسروا في شي تظاهرة ولا في كاس العالم ولا في كاس اوروبا، واخا كيخسروا كيبقاو على نفس النهج، كيبقاو على نفس اللعبة، كيبقاو خدامين في نفس دقه دقه حتى يوصلوا لك ال carré. ملي واخا كتهرس لهم الهجمة ولكن كيبقاو لاعبين عليها. حنا كنا رابحين، حنا كنا شدينا الماتش الاول، شدينا في ال mi-temps الاولى رابحين، ربحنا، خرجنا رابحين ب1-0. واخا كان في داك ال changement اللي دار في التشكيلة ان الخنوس ما لعبش حيت عنده 2 انذارات، ما لعبش. اش غنلعبو بلاصتو؟ انا كنت متاكد ماشي 100%، كنت متاكد 1,000,000% ان بن صغير هو اللي غيلعب بلاصة الخنوس، وهذا شي حاجة بديهية. ما يقدرش يلعب واحد défensif بحال بوشواري ولا كيشتا، غتولي عندك 3 ديفونسورات وموت واحد ما يقدر يخرج كره، هو كيبغي يلعب على ال contre-attaque ولا بغى يلعب شي واحد على واحد. اما هادشي كامل اللي كان تيفكر فيه المدرب التسكيتيوي ما داروش بن صغير، ما داروش، يعني بحال حنا كنا ناقصين واحد. المهم حنا خرجنا رابحين بلا نحيدو هاد النقطة. النقطة ديال المهمة اللي كتقال ان وليد الركراكي كان في ال vestiaire مع اللعابه وكان كيدوي معاهم، مع من دوا، يعني شكون هاد اللعابه اللي دوا معاهم في ال vestiaire؟ واش كان معاهم؟ الا كان هو باغي يدوي، حيت هما تيقولوا مشرف تقني خاصو ضروري يدوي معاهم، واش دوا مع المدرب باش يوصل لهم الفكرة، ولا هو مشى دوا معاهم تلقائيا؟ شي تيقول لك كان كيحفز فيهم في الفيديو، كان كيبان انه شاد ستيلو والورقة كان كيقري فيهم. يعني شنو الدور ديال ديك الخدمة اللي كان دار؟ حنا رابحين، شنو كنتي بغيت توري؟ مع من كان دوا؟ كان دوا مع العزوزي الواحد ديال ديفونسورات، يعني هو اللي طل هبط قال لهم رجعوا. حنا ما فهمناش علاش رجع المنتخب الوطني، رجع اللور deuxième mi-temps وخلى الاسبانيون اللي تبني اللعب، وما كناش كنديروا الهجمات المرتدة. علاش؟ حيت في deuxième mi-temps بين المدرب ديال المنتخب الاسباني دار واحد 3 شونجمونات، 3 شونجمونات اللي دار في deuxième ديال deuxième يعني في دقيقة 58 60 دارها، ولا كنلعبها ب3، 3 اللور، 3 في l'axe، وزاد واحد لقدام في الوسط، وهما اصلا واكلين في ال milieu، زاد واحد كلاونا كثر وداروا جوج جناب، يعني كيبداو يدخلوا لك في الجناب، يعني صافي كلاوك في الماتش كامل، يعني باغي هو يلعب الكل في الكل. تفهمات لينا علاش المشرف التقني، بلا ما نسميها المشرف التقني، يهبط ال vestiaire، واخا تكون اصلا انت مشرف تقني ما غتهبطش ال vestiaire، يعني اي واحد يقدر يهبط ال vestiaire، يعني لويس دي فونتي يقدر يهبط على السباليون ال vestiaire، يعني ديدي ديشون يقدر يهبط على تيري اونري ال vestiaire ويهضر معاهم، اي واحد يقدر يهبط ال vestiaire دابا يدوي مع اللاعب، يعني مع المدرب ما عنده حتى شي دور. انت دابا بحال انت هو المدرب، قلتي لهم ديروا A B، جا واحد قال لهم ديروا A B C، ولا انت قلتي لهم ديروا واحد جوج، ولا واحد قال لهم ديروا واحد جوج ثلاثة، صافي ودوزو. يعني لمن غتسمع؟ من ضمن انا غنسمع انايا اللي غادي يديني ال classe A، يعني المنتخب الاول. وكاين واحد التساؤل كيطلع ان وليد الركراكي هبطت اللعابه ودوا معاهم، وماشي التصويره، ماشي صورت بالتليفون ولا شي كاميرا صغيره، انا يعني باينة الكاميرا كبيرة ديال بي ان سبور اللي خدامه شاده التصوير، يعني هو اصلا exprès خرج وشاف الكاميرا انه باش يدوي في اللعابه وشاد الورقة باش انا اللي كنوريهم، انا اللي كنقول، خاص كلشي يعرف انا اللي كندير هذا الشيء. يعني انا هو من الفكرة، منين انت هو من الفكرة، علاش ما شديتيش l'équipe من ال départ؟ علاش منين مشى الشرعي وبلا هذاك ندويو على ديك الهضرة ديال علاش مشى المدرب اللي دا معاهم كاس افريقيا وجابو مدرب اخر وهادي ما ندخلو فيها. علاش انت اصلا ما شديتي؟ ياك انت عندك ستة لعابه كنتي جايبهم مع ثلاثة كيلعبوا في équipe الاولى، يعني هما شحال ولاو تسعود بالقول محمدي، هاي ولات 10، يعني اش بقى لك؟ بقى لك كتشدهم وتريني بيهم. علاش جبتو واحد اخر يلا غيبدا يتعرف عليهم من الاول؟ تفهماتش؟ ما بغاش هو ياخد مخاطره. علاش؟ حيتاش يلا جاي من اخفاق مع خسران في كاس افريقيا مع فرقه، ما نقولوش المنتخب، مع فرقه سان داونز، ما بغاش يشد باش يوسخ الصورة ديالو، الا نقدر نخسرو شي حاجة الجمهور عطاو الواحد، ولكن هو اللي شاد حاضي الفوق، داكشي ديال الريكبي، مدرب الفوق ومدرب التحت، واحد كيقول لواحد، ولا داك ديال فورمولا 1، واحد الفوق وواحد التحت، ولينا هما حنا واحد الفوق وواحد التحت. علاش؟ يعني انت بغيتي تبين انني انا هو مول الفكرة، انني باش نحسن الصورة ديالي قدام الجمهور، انا هو اللي درت هاد التخليطه كاملة. صدقتي شوهتي راسك انك كانت غادا الفرقة دز بميطو ميطا ديال شي تخربيقه، اما تخلوق. بالنسبة لي انايا تخربيق تخربيق وتخربيق زائد تخربيق. علاش ما شديتيهمش في الاول؟ خلي كما كيقولوا خلي السيد يخدم، خليو السيد يخدم في l'équipe الاولى، كتقولوا وخليو السيد يخدم وخليو السيد يخدم، ما تبقاش تشوشوا عليه وخليو السيد يخدم، من سكيتي وخدام نتوما وخليو السيد يخدم. بلاش داخلين عليه كاملين vestiaire وكتخربقوا ما بين هذا وجيبوا لي هذا وحيدوا هاد اللعاب وجيبوا هاد اللعاب، داك التشويش والتخربيق ما عندنا ما نديرو به. تهبطوا لل terrain في l'entraînement على رئيس الجامعة، على المدرب، على ركراكي، على بن محمود، علاش داخلين l'entraînement؟ علاش؟ كتبان ليا الصورة ديال ركراكي غادا وكتهبط، الاسهم ديالو كيهبطوا ما كيطلعوش من كاس العالم. دابا واش بغا يقول في خاطرو؟ بغا يقول انا اللي حققت لكم هذاك الانجاز ديال قطر ديال demi-finale، ما غاديش يحققوا شي واحد من غيرك. يعني ها هو دابا جا سكيتيوي وهو دار demi-finale في الاولمبياد وقدر يدي ميدالية ونعلقوها، يعني ماشي مدينا والو في قطر. واخا داك الانجاز ديال demi-finale في قطر، ها هو demi-finale في الاولمبياد وغنديو ميدالية. يعني هو بغا يبين ان الصورة ديالو ان بغا يزيد شي نقيطات، كما كل واحد كيضرب على راسو. فيما كنديرو شي تظاهرة يعني كنزيدو لقدام شي لعيب، كل واحد كيبغي يضرب على راسو، كل واحد كيبغي ينشع كبالتو. بلا ما ندخلوا في التفاصيل بزاف. المهم خصنا نركزوا على الماتش ديال مصر وما نبقاوش نديرو في داكشي ديال التفاهات ونديرو التخربيق وكل واحد يشوش منوك. نركزو، عندنا فيها 90 دقيقة ولا 120 دقيقة، المهم حنا نلعبو فيه ونديو الميدالية وتبقى لينا التاريخ، بقى لينا التاريخ، وهذا حدث تاريخي ما كيتعوضش. والله يعاونكم.